والخياطه، اذا قام فيهم رجل بيعمل منهم مهنة وبيصير شخص مرموق دوليا وبيعملوا له حفلات على التلفزيون. والعمل بالمنزل هو نفسه محتقر تقوم به المرأة، محتقر لأنه مجاني، ومجاني لأنه محتقر، وبتقوم فيه المرأة لأنه مجاني.